السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة SVI ماروك، ومعكم عبد العزيز السنوحي. كنكملوا السلسلة ديال لي زيكزيرسيس ديالنا. وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 8. دونك نشوفوا لينونسي. Un hexapeptide est soumis à une hydrolyse acide totale. Parmi les acides aminés obtenus, on identifie l'acide aspartique et la tyrosine. La recherche de l'arginine s'avère négative. Donc, on a un hexapeptide. Donc, fait 1, 2, 3, 4, 5, 6. هذه l'information الأولى. قالك باللي فيه من بعد ما داروا ليدروليز اسيد كاين لاسيد اسبارتيك والتيروزين اس بي بلس تيروزين وما فيهش لارجينين. Deuxième information, l'hydrolyse atripsique de ce hexapeptide est soumis à une électrophorèse à pH 8. La révélation de l'électrogramme ne met en évidence qu'une seule tâche, dont la vitesse de migration vers l'anode est sensiblement identique à celle du peptide initial non traité que l'on fait migrer parallèlement. قالك بلي راه درنا له ابليكينا لا تريبسين وعطانا ودرنا الكتروفوريز ومن بعد بانت لنا اون سول طاش. دونك عندنا هاد البيبتيد هذا درنا لاكسيون ديال لا تريبسين ودرنا الكتروفوريز ولقينا اون سول طاش كي ميغر فيغ لا نوت. هاهي اون سول طاش. دونك الا سمينا هاد لو بيبتيد بي، لاطاش ديال البيبتيد بي تقريبا جات قدها قد لاطاش اللي لقينا هنا. لا تريبسين عندنا بعدا باش تبان لنا اون سول طاش خاص كاينين جوج احتمالات. كاين سوا الاحتمال الاول هو هذا 1 2 3 4 5 6، وهذا الاحتمال الثاني 1 2 3 4 5 6. الاحتمال الاول هو هذا، هو ان التريبسين قطعت هنايا، عطاتنا دو تريبيبتيد اللي بحال اللي يكونوا متشابهين بليطو عندهم نفس البي اش اي. سوا تريبسين قطعت هنايا وقطعت هنايا، وهذا يكون هو هذا يكون هو هذا. في هذه الحالة يكون هذا هو هذا، والبي اش اي ديال هاد لو تريبيبتيد هو بريسك ايغال البي اش اي ديال البيبتيد كامل، باش انه يميغريو بلا ميم فاصون. نفس الشيء بالنسبة هنايا قطعات. الا كانت هذا الاختيار هو اللي كاين يكونوا 3 لي فراغمون، ويكون هذا هو هذا باش تبان لنا اون سول طاش. دونك هذا هو التفسير ديال هاد اون سول طاش. ويكون البي اش اي ديال هذا هو البي اش اي ديال هذا هو البي اش اي ديال هذا هو قريب للبي اش اي جلوبال ديال البيبتيد كامل. دونك هادو الاحتمالات اللي عندنا كا 1 و كا 2. كا 2 نزيدو نقراو ونشوفو الاحتمال اللي يكون صح. نونطريت قالك لو فورمول titration par la soude effectuée sur l'hexapeptide initial et sur l'hydrolyse atripsique. Elle permet de mettre en évidence l'existence d'une deuxième fonction acide après action de la trypsine. قالك بلي ملي درنا لا titration formule titration par la soude، هاد لا تكنيك هادي بيرمي دو ديتيكتي كاع لي غروبمون كاربوكسيليك اللي كاينين في لا موليكول. قالك باللي بالنا بان كاينه اون دوزيام فونكسيون اسيد ابري لاكسيون دو لا تريبسين. يعني supposons
دونك بعدا نرجع لهذا الخيار هذا، بعدا لهذا الكا هذا. حنا ديجا بعدا كاين عندنا لاسباراجين و التيروزين، بلوتو لاسيد اسبارتيك و التيروزين. غنشوفوا بعدا شكون في هاد الاختيارات اللي صحيح. عندنا لاسيد اسبارتيك و التيروزين و سميتو، وقال لك الارجينين ما كاينش، ودرنا حنا لاكسيون درنا لا تريبسين، ولا تريبسين قطعات لنا البيبتيد ديالنا. دونك التريبسين ما كتقطع غير الا لقات سوا الارجينين سوا لقات الليزين، هما قالوا لنا ما كاينش الارجينين. دونك اوتوماتيكمون كاين الليزين في هذا البيبتيد هذا، راه فيه الليزين ايضا، ها هو الليزين. دونك في هاد الخيارات هادو ما يمكنش هذا ما يمكنش يكون عندنا، حيت الا كان عندنا لاسيد اسبارتيك والتيروزين، حنا نديرو غير احتمال كما كان، مثلا اسيد اسبارتيك والتيروزين ماشي بهذا الترتيب هذا، وعندنا الليزين، اوتوماتيكمون يكون هذا البيبتيد هذا الدي بيبتيد ماشي هو هذا، حيت لي زاسيد امينين اللي فيه ماشي هما هذا، ماشي بحال بحال. اما في هذا الاحتمال هذا دونك يكون عندنا لاسيد اسبارتيك والتيروزين والليزين، ويكون حتى هذا فيه لاسيد اسبارتيك والتيروزين والليزين. دونك اوتوماتيكمون يعني دونك نفهموا من هاد لي زانفورماسيون كاملين بلي راه هذه هي الفورما ديال البيبتيد. وبالنسبه للترتيب ديالهم احنا نشوفوا شنو غيكون الترتيب ديالهم. دونك الترتيب ديالهم يكون هنا، نشوف شي دونك يكون عندنا 1 2 3 4 5 6 تريبسين قطعات هنايا. دونك يكون غتكون عندنا هنا الليزين، حيت التريبسين كتقطع سوا حدا الليزين ولا الارجينين، بويسكو ما كاينش الارجينين راه كاين الليزين. ويكون هذا البيبتيد هذا هو هذا ايكال هذا، دونك الليزين كاينه هنا، دونك كتكون حتى هنا باش يكونوا هاد لي دو بيبتيد بحال بحال. ولا لاسيد اسبارتيك والتيروزين يكون واحد فيهم هنا وواحد هنا واحد هنا واحد هنا على حسب لوردر. احنا نشوفوا لوردر كي غيكون. نزيدو نكملو ليكزيرسيس. دونك وصلنا لهاد الفورمول تيتراسيون، قالك بيرمي دو ميتر la formule titration, elle permet de mettre en évidence l'existence d'une deuxième fonction acide après l'action de la trypsine. Donc après l'action de la trypsine, on a un deux peptides. Donc deux tripeptides. Donc هذا côté NH2 وهذا COH، وهنا côté NH2 هنا côté COOH. وكاين داك COH اللي في الراديكال يكون سوا هنا سوا هنا، COH ديال الراديكال ديال لاسيد اسبارتيك، هادو غير اونتر بارونتيز. نزيدو نكملو. قالك لامينو بيبتيداز ليبير ان اسيد اميني كي ابسورب فورتمون ا 280. دونك اوتوماتيكمون لامينو بيبتيداز كتقطع لاسيد اميني ان تيرمينال. دونك غنستنتجو بلي هاد لاسيد اميني هو لي زاسيد اميني اللي كي ابسوربي في ا 280 اللي هما لي زاسيد اميني اروماتيك. وفي هاد الحاله عندنا هو لا تيروزين. دونك يكون التيروزين غادي يكون هنايا، غيكون هو هاد لاسيد اميني. دونك لا ستركتور ديال البيبتيد لحد الان تكون هي تيروزين اسيد اسبارتيك ليزين، وعاوتاني
الليزين. وهادو اللي هنايا ما عارفينش لوغدغ ديالهم، هما راه غيكونوا سوا اسيد اسبارتيك و تيروزين، مي لوغدغ ديالهم مازال ما باين. نزيدو نكملو. قالك l'hydrolyse chémotripsique libère deux molécules mises en évidence par chromatographie. L'une d'elles est formée d'un tétrapeptide qui absorbe fortement à 280. Alors que l'autre molécule ne présente pas cette caractéristique. Donc سنتو هنايا عندنا هما 1 2 3 4 5 6. هنا عندنا الليزين. قالك بلي راه ملي درنا الكيموتريبسين عطاتنا جوج لي موليكول. الكيموتريبسين بعدا فين كتقطع دي كوتي ديال لي زاسيد اميني اروماتيك، سوا تيروزين سوا تريبتوفان سوا الفينيلالانين. في هاد الحاله عندنا التيروزين. دونك عندنا هنا تيروزين. قالك بلي عطاتنا ان تيترا بيبسيد و ان دي بيبسيد، دونك عطاتنا واحد فيه 4 وواحد فيه 2. دونك ها هو دونك تيروزين. دونك نستنتجو من هاد لاكسيون دي هادي بان كاين تيروزين كاين عندنا هنايا. عندنا تيروزين هنايا باش ان يمكن الكيموتريبسين تقطع. قالك لي absorbe fortement à 280 و l'autre ما فيهاش. دونك ما فيهاش. دونك هنايا غادي يبقى لنا لاسيد اسبارتيك. دونك لا سيكونس جلوبال تكون هي هادي: تيروزين، اسيد اسبارتيك، ليزين. هادي دونك تيروزين، اسيد اسبارتيك، ليزين، تيروزين، اسيد اسبارتيك، ليزين. وهنايا الا شفنا الا قطع لاسيد، الا قطعت تريبسين هنايا غتعطينا دو تريبيبتيد بحال وغيكون البي اش اي ديال هذا نحسبوا البي اش اي ايغال بي اش اي 2 بريسك بلوتو ايغال بي اش اي 2 ويكون هو ايغال بي اش اي جلوبال ديال البيبتيد كامل ديال البيبتيد بي. داكشي علاش عطانا انفلتاج في الالكتروفوريز. ويكون هكا هذا هو لا ستركتور ديال البيبتيد ديالنا. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.